يعني أول شيء كثير من الناس يظنون أن الإنسان وجد فيها الحياة ليعاني، والقرآن الكريم والسنة النبوية تبين لنا أن في الحياة جنة، من لم يدخلها لن يدخل جنة الآخرة، وأن السعيد تبين سعادته في الدنيا، ففي الدنيا له النجاح وفي الآخرة له الفلاح. احنا نبي الفلاح، الفلاح دنيا وأخرى. المفهوم الخاطئ هو أني أنا إذا بذلت نفسي لغيري راح يحبني. الواقع يقول أنك إذا بذلت نفسك لغيرك راح يحتقرك ويمتهنك ويحطك بالمخبة. والله تعالى يقول: كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى. معظم الذين يلقون في دور العجزة أو يتبرى منهم عيالهم ويعقونهم هم أناس بذلوا أنفسهم ما يعيونهم لعيالهم. يعني شو نسوي؟ شوف يا سيدي، أولا عليك أن تراعي ذاتك، وينطبق عليك ما ينطبق على الطيارة، اللي هي عندما ينزل الضغط ويقل الأكسجين في القمرة مالت الطيارة، فابدأ بنفسك ثم بمن تعول. يعني الأم التي أهملت نفسها، أهملت كرامتها، أهملت صحتها، أهملت نوم الظهر عشان تلقوى وتطلع لعيالها، هذه الأم ستخرج مكربنة حق عيالها. يعني تصور أم متوترة عليها مشاكل الدنيا، بتحاكي ولد بتقول له راجع دراستك أو جاب الكذا أو جاب الكذا، راح يطلع على هيئة صراخ. أم ما تستمتع بصلاتها تصلي وهي تحاتيهم. الله سبحانه وتعالى عطى الأم رغم أنفها 3 إجازات باليوم من عيالها، فقال جل من قائل: يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم، أطفالكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر ممنوع يدش دارج، وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ممنوع يدش وقت راحتك، ومن بعد صلاة العشاء قبل ماكو تلفزيونات بس قول الله يعني قالب زين. 3 عورات لكم. شنو يعني عورات؟ مو شرط تكون انت عريان، لكن هذه عورة نفسية، انت اصلا تعبان، انا بنام، انا بريح. طقوا الباب، ماما، يقول لي بدخل ماما خل ترتاح وتطلع لكم. هذه الذين لم يبلغوا الحلم فإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم. الأصل الاستئذان على الوالدين، الأصل حرمة ذوات الوالدين من الغشيان. تعال الحين شوف، تجي الأم ألزم ما علي عيالي، أنا أصلا عايشة لهم ويسمعون هالكلام، أنا عايشة لهم، مو عايشة معاهم أستمتع بهم، مو كما يقول الله سبحانه وتعالى: زين الناس يحبوا الشهوات وعد من الشهوات الأبناء فهم مشتهاي وهم قرة عيني. لا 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 لا, لا. أنا خادمة لكم. فيصل للولد أن هذه حقي، هذه مالتي، هذه تبعي، هذه أقدر أمرمط فيها كما أريد وما علي شرها لأنها مالتي. عين. فتجي تشوف الولد يدش الصبح بيروح الجامعة، أمه وأبوه مسلحين، يمه ويتحكحك وين داشتي بالفنيل المكسر داش عليهم. هذا من الذين يستأذنون كل وقت، ما لأمه وأبوه حرمة، بابهم مبطسة ما ينسك الباب. كنت أسأل سؤال بالكويت، أكو باب نوم غرفة نوم ينقفل؟ إلا وقت الطوارئ يعني ينقفل زين، لكن الوقت العادي ما ينقفل. ليش؟ يكفي أي وقت. طيب يدق الباب، شو يضره؟ لا، الله يقول 3 عورات لكم وأنت تقول لا أنا بسوي شيء أكثر من كذي. اللي هو شنو اللي أكثر من كذي؟ اللي هو الدون، أنك أنت تبذل نفسك رخيصة. لذلك يعني من أجل أبنائي وأفلام أمين الرزق الأولية هذه مثل الأبيض والأسود أموت علشان لا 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 تموت، سوي إن شاء الله بسم الله عليك بسم الله عليهم. عندما يستشعر الولد أن أمي محترمة وأنها تعبد الله عز وجل بحسن رعايتي وتربيتي، وأنها ممكن تفاصلني إذا سويت شيء غلط، توخر عني تقول لي روح أزعل عليك. لكن عندما أمن أن لا والله أمي لا تزعل وتخاف تزعلني وتسوي اللي أنا أبيه، بعد شو بقى من كرامة؟ بعد لا تقول لي باكر والله البنت دكتور قامت تروح ما ندري تينا نص الليل ما نقدر نضبطها، صار عندها سيارة، والله الصبي دكتور باليومين والثلاث ما نشوفه. خلصنا، أنت أصلا سلمتهم مبكر المفاتيح وقلت لهم روحوا هيتوا، أنا ما أغني كفو أصير قائد. احترم نفسك واستمتع بأبنائك، وضع بينك وبينهم حواجز،
واجعل نفسك أولا أنت. شنو يعني أولا أنت؟ ربي اغفر لي ولوالدي. أحسن لهم عن طريق أحسن لنفسك بحسن يعني بقول حق الأم هذه، أنت عندما تحسنين لعيالك أنت محسنة لك ولا لهم؟ تقول لهم. أقولها ما يسوون، لأن الإمام علي بن أبي طالب كرم الله وجهه عليه السلام شو يقول أنا ما أحسنت إلى أحد قط ولا أسأت إلى أحد قط. قالوا كيف يا أمير المؤمنين؟ قال اقرأوا قول الله عز وجل إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا أخي الكريم هذا المفهوم الغلط أن احنا خدام لهم وإحنا نشتغل لهم. أدري في ناس بيخالفوني بيقولوا لي دكتور اسمح لنا يعني هذا رأيك. والله رأيي صحيح رأيي، لكني لما جربته واحتفظت بكامل أنفواني وصحتي واستمتعت بهم وحملتهم مسؤولياتهم، وأصبحت أحلى لحظات سعادتي أن أرى ابني وهو يتألم وهو شايل المسؤولية. ليش؟ لأن الذي لا يتألم لا يتعلم. وإذا كل مرة بدخل الإنقاذ يصير غبي. احنا قلنا من البداية إذا تدخل بالإنقاذ والواسطات يصير غبي. لكن خلوا ولدك يكبر وخلوا ولدك ينشأ، ودونت شوجر كوت رياليتي، لا تغلف حقائق الحياة المرة بالسكر، ووري الدنيا على حقيقتها، راح يكبر يشكرك. لكن ان غشيته وحطيت له المدرس الخصوصي وحطيت له الأغلفة وحطيت له حيكبر يلعنك. نعم.